هل يهتم بنا الله؟ لأن هذا السؤال الآن دائر في العالم، والملاحدة واللا أدريون والشكاكون يجزمون ويبصمون بالعشر الأصابع أن أن الله لا يهتم بنا، وليس من شأنه أصلا أن يهتم بنا. لماذا؟ على خلفية علمية أسسوا هذا الاعتقاد، ماذا أقول؟ العبثي؟ لا، الاعتقاد اليائس الخائب المحبط والمحبط. هذا اعتقاد محبط جدا جدا جدا. إذا أيقنت أو غلب على ظنك أنك ملقا هكذا في ثقب هذا العالم، في فضاء هذه العوالم، ولا أحد يأبه بك ويهتم لك، هذا سبب كبير من أسباب الإحباط الكامل واليأس المطلق. قد يدفع الإنسان إلى تفكير عدمي وفوضوي وحتى إجرامي. لا، لماذا؟ يعتقد هؤلاء أن الله على الأرجح لا يأبه بنا ولا يهتم بنا ولنا. قال لك أين نحن؟ من نحن؟ نحن مجرد نمال، جمع نملة، نمال أصغر من نمال بكثير، نمال دقيقة صغيرة واهنة على نقطة بسيطة في العالم تسمى الكوكب الأرضي، الأرض، ضمن المجموعة الشمسية، ضمن المجرة ضمن مليارات المجرات، في كون شاسع واسع بطريقة سحيقة مخيفة مذهلة مدهشة محيرة. وإذا كان الضوء يقطع هذا الكوكب الأرضي في ثمن ثانية، فإنه يحتاج لكي يقطع الكون من أقصاه، إنجاز التعبير طبعا، يعني من طرفه إلى طرفه الآخر، إلى 190 مليار سنة. فانظر أنت تعيش على كوكب، هذا الكوكب فيه الصراعات، الإمبراطوريات والدول، الرومان واليونان والإسلام وجنكيز خان وبريطانيا وفرنسا وأمريكا والعالم كله هذا، والاتحاد السوفيتي، كل هذا العالم بكل مآسيه وعذاباته وتطاحناته وآلامه وآماله وطموحاته وغباواته وحماقاته وإبداعاته وعبقرياته، كل هذا يقطعه الضوء في ثمن ثانية، لا شيء في الكون. لكن لكي يقطع الكون الذي توجد فيه هذه الأرض يحتاج إلى 190 مليار سنة، 190 ألف مليون سنة، والضوء يتحرك لكي يقطع الكون. ما نحن في هذا الكون. كلام منطقي، بادئ السمع بادئ الرأي، حين تسمع الكلام هذا تقول يا أخي والله منطقي. فقال لك هو الكلام هذا، وأنه الله خلقنا واستخلفنا وسخر لنا ما في، مش يسخر لنا، مين إحنا أصلا؟ طب ما الجواب؟ واحد تقول لي بمنطق إيماني يا أخي، هذا كلام فارغ. بمنطق إيماني الله يأبه بنا، يهتم لنا، لأنه أرسل الرسل من أجلنا وأنزل الشرائع والكتب وخاطبنا، ويا أيها الإنسان ويا أيها الناس ويا أيها الذين آمنوا، وخاطبنا وتواصل معنا. الثاني سيقول له لا، كلام فارغ، أنت تعمل مصادرة على المطلوب، أسس إيمانك بالخطاب الإلهي المزعوم كذا على شيء مقبول. هل يقبل أن ربا خلق الكون بهذه الشساعة والوساعة يأبه بنا أصلا؟ ولذلك نحن متروكون. إليكم الجواب إخواني وأخواتي، واحكموا عليه أنتم. تعرفون مثل هذه التساؤلات ومثل هذه التي تعتبر بحارات أو محيرات، محارات العقول، يقول ليست محيرات إلا بسبب فقط النزعة الأنثروبومورفية، النزعة الأنسانية في الإنسان، يعني أن يسقط صفاته على مين؟ على الله تبارك وتعالى. وهذا ضرب من ضروب ماذا؟ الوثنية. واضح، ليس كمثله شيء، لم يكن له كفوا أحد. أنت تعتقد أن الله ملك لهذا الكون ومدبر ومدير على شاكلة الملوك الأرضيين، وأنه يديره وأيضا يدبره على نحو ما يدبر الملوك الأرضيون ممالكه. لا، هذه وثنية، أنت المسؤول عنها، وليس الإيمان وقضايا اللاهوت. أنت المسؤول بهذه العقلية البسيطة. ما علاقة هذا موضوع الكون الواسع؟ الله يأبه بنا أو لا يأبه بنا؟ علاقة واضحة جدا.
الكون فعلا واسع وشاسع بشكل صادم محير مذهل مخيف مرعب مفزع مفزع، لكن من قال لك انه مرعب لله عز وجل؟ بالنسبه اليك وسيع جدا. من قال لك انه بالنسبه لله وسيع جدا وكبير جدا وعظيم جدا؟ كلا كلا. شوف الان تعود الى كتابك، الى قرانك الكريم، تعود هنا اهميه الوحي الالهي، هنا اهميه كلمات الله، ان يتعرف الله الينا عن طريق ماذا؟ عن طريق كلماته. لا يكلنا الى العقل المجرد، العقل المجرد انتهى، العقل هذا العقل، هذا العقل كون واسع فيه حبة تراب، أقل من حبة تراب بكثير طبعا، اسمها الأرض. وعلى حبة التراب عاد الله على ايش نسمي حالنا؟ ايش؟ ماذا نصف أنفسنا شيء آخر؟ قال يأبى بهم، قال ويغضب من أجلهم ويغضب منهم ويرضى ويحب ويخاطبهم. من نحن؟ خارج الحساب تماما. هكذا يقولون. في الحقيقة الله حين تعرف إلينا بطريقة أفهمتنا، إن كان لنا تأمل عميق، أنه خالق غير مخلوق، أنه خالق غير مخلوق، وإلا ما كان خالقا لا إله إلا هو. ولكونه خالقا غير مخلوق، كونه العلة الأولى بإطلاق التي ليس لها علة، وهي التي تفسر كل شيء وجد أو سيوجد، فحتما هو خارج دائرة الزمان والمكان، لا يجري عليه لا زمان ولا مكان. ولذلك ما يهولك أنت ضمن بعد الزمان شيء حدث قبل 15 مليار، قبل 14 مليار سنة، نشأة الكون بيج بانج، 14 مليار، 14,000 مليون سنة، شيء رهيب. هذا عند الله مثل 14 مليار في المستقبل و140 ألف سنتليون مليار في المستقبل، كله نفس الشيء. لماذا؟ لأنه خارج الزمن، ما في عنده لا ماضي لا حاضر لا مستقبل، كله إنجاز التعبير لحظة أزلية سرمدية واحدة، وهي مش لحظة على كل حال. كذلك المكان، ما في عند الله أي مكان كبير وشاسع ومخيف، ما في الكلام عند الله. لذلك خلق الله للكون كله، الكوزموس، كخلقه لماذا؟ لذرة، بل لجسيم دون ذري، سبأتوميك يعني بارتيكل، جسيم دقيقة دون ذرية، كوارك مثلا، أقل شيء هذا كوارك واحد. خلق كوارك مثل خلق الكون كله. القرآن قال هذا وسوى بينهما. كيف سوى بينهم؟ قال لك إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقوله كن فيكون. يعني الكوارك لم يوجد إلا برضو بكلمة التكوين، بكن. والكون كله من عند آخره، أوله على آخره، طوله على عرضه على عمقه، وجد برضو بكن. لا إله إلا الله. نفس الشيء قال ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة. الذي خلق بشرا واحدا منا، وليكن أولنا آدم عليه السلام مثلا، هو الذي خلقنا جميعا. هذه الملايير الكثيرة الوفيرة الغفيرة من البشر، هو نفسه لا إله إلا هو. خلق الواحد بكن، وخلق الملايير كلها أيضا بكن. ويبعثها يعني يحييها ويميتها، ثم يبعثها للجزاء ويحاسبها كما ماذا؟ يفعل مع نفس واحدة. لا إله إلا الله. هذا شأن، هذا بعض شأن الإله الخارج عن أبعاد الزمان والمكان. لذلك المسائل عند الله مش بالأحجام والأوزان والمسافات، لا. ومن هنا القرآن الكريم، وأنا أشرت إلى هذا مرة في خطبة، أشار بطريقة واضحة إلى أنه تبارك وتعالى يهتم حتى بالدقائق الصغيرة. القرآن صرح بهذا، مش بالإنسان أبو 100 مليار خلية عصبية، لا لا لا، حتى بورقة شجرة، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها. ورقة ضمن مليارات الأوراق في الأرض، ورقة خضراء أو جافة. قال لك مهمة هذه في علم الله، مرصودة. يا بني إنها إن تكن مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله. خردلة يعني ممكن احنا نقول خردلة وما هو أقل من خردلة، حتى السب يعني أتوميك بارتيكل، مهم جدا عندنا.
مهم. الخردة هذه مهمة كالكون، وأنت الإنسان مهم أكثر من الكون. إيش رأيك عاد؟ وهو قال لك وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه. وقائل هذا كلام يعلم، قبل علماء الكوزمولوجي وعلماء الفلك ساعة إيه؟ السماوات والأرض يعلمه تماما عز وجل، هو يعلم هذا، ولكن قال لك لا، أنا الأوزان والحجوم والمسافات اللي تهولك وتصدع رأسك وتذهلك وتحيرك ليس لها اعتبار عندي. طب إيش الاعتبار؟ قال لك أنت لك اعتبار خاص أيها الإنسان. ليه يا رب؟ فكر أنت وحتشوف هذا الكلام مش كلام بس ديني، كلام واقعي، الواقع يصدقه ويصادق عليه. أنت لك اعتبار خاص. ليه؟ قال لك لأنك منفوخ فيك من روحي، فيك سر مش موجود في كل الأكوان هذه. إيش رأيك؟ مش موجود في المجرات العجيبة الغريبة الضخمة الكبيرة اللي بيقطعها الضوء في إيه؟ مئات ألوف السنين. مجرتنا يحتاج الضوء لقطعها 100,000 سنة. المدينة النجمية التي نعيش فيها اسمها الميلكي واي جالاكسي 100,000 سنة عشان الضوء يخلص من هنا لهنا. 100,000 سنة. في زيها مليارات المجرات، مليارات. إشي مرعب في الكون هذا. قال لك هذا مش منفوخ فيه من روحي، ليس منفوخا فيه من روحي، أنت منفوخ فيك من روحي. طيب إيش هذا؟ ينبني عليه أول ما ينبني عليه، وهو أهم ما ينبني عليه، أنك الكائن الوحيد اللي فيك نزوع وفيك أهلية وفيك لياقة. القرآن سماها ماذا؟ الفطرة، فطرة الله التي فطر الناس عليها. فيك هذا النزوع واللياقة والاتجاه والشغف الدائم والفضول الدائم الذي يجعلك إيه؟ تبحث عني، عن الله، تبحث عني وتحاول أن إيه؟ تتساءل بصددي وتتصل بي بأي طريقة شئت أم أبيت. عشان هيك لما الله خلق هذا الإنسان قال له أنا سخرت لك ما في السماوات وما في الأرض. واضح إلى الآن أنه ما في شيء يسخر الإنسان. إيش رأيكم؟ إلى الآن ما في شيء سخر الإنسان. الإنسان هو الذي يسخر كل شيء. إذا ليس بالوزن، المسألة ليست بالوزن، ليست بالحجم، ليست بالعدد، بمعيار ماذا؟ الوعي بالله، التوجه إلى الله، الكدح إلى الله، إرادة وجه الله لا إله إلا هو. لذلك الله يهتم بنا. ما رأيكم؟ ولا يهولنكم الكون بسعته إيه؟ استحقاقه. مش مهم يكون أوسع من هيك مليار مرة أيضا. الله قال هيك، وقال هذا السماوات والأرض مسخرة من أجلكم. أنتم بالنسبة لي لكن انتبهوا، واحد يقول لي إذا كان الأمر كذلك بدأنا نقتنع الآن أن الله فعلا قد يكون مهتما بنا، قد يكون آبها لنا وبنا، يأبه بشؤوننا، بمعاناتنا، بعذاباتنا، بآلامنا، بضعفنا، بما نحن فيه، يأبه. بدأنا نقتنع، لكن هل هو مدين لنا بجواب؟ عندنا أسئلة كثيرة، احنا نتساءل دائما، خاصة حين نخبر ونعيش العذاب والألم. هل هو مدين لنا بجواب؟ من ناحية نظرية الله ليس مدينا لأحد بشيء، واضح؟ مالك الملك، خالق كل شيء، المتفرد الغني وحده، ليس مدينا لأحد بشيء، ولكنه انتبه عليه رحمة وكرما وفضلا منه أعطاك الجواب، لم يخلك من جواب، وأعطاك الجواب من زوايا متعددة. فكر أنت فيما قال تبارك وتعالى، ستجد معالم جواب هنا وهنا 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 في كلماته الكريمة لا إله إلا هو. هذا فضل وكرم إلهي، هذا فضل وكرم إيه؟ إلهي. أنا مقاربتي يا إخواني مش مقاربة جدية بالكلية، بالعكس، إضاءة فقط، إضاءة ضمن مقاربة أوسع منها تقوم على إيه؟ على الإنصاف، محاولة أن ننصف، أن نعدل، ننصف مع ربنا. تخيلوا، وهو لا يحتاج إنصافنا، لكن لابد أن نكون عادلين حتى في حكمنا إيش؟ على ما ننسبه لله تبارك وتعالى. تعزل ما لله صرفا عما إيه؟ لغير الله. في أشياء المسؤول عنها بشكل مباشر مش الله تبارك وتعالى، أشياء أخرى، أي شيء آخر مسؤول عنه إيه؟ غير الله. إياك أن تحاسب عليه ربك، إياك أن تسائل الله بصدده. في رأس هذا كل المظالم البشرية التي سببها البشر ويتسبب فيها البشر.
ليش الله يسمح باللي بيصير في سوريا؟ ليش الله يسمح باللي بيصير في كذا مكان، في كذا مكان، في كذا؟ ومن قال لك بأن الله تبارك وتعالى هو المسؤول عن هذا؟ لا، ابحث عن المسؤول وحدده بشكل جيد. المسؤول عنه ليس الله، المسؤول عنه البشر. وهذا معنى، أنا أشرت لهذا في الخطبة الأخيرة، هذا معنى أننا خلفاء الله في الأرض. أنت فرحان باللقب خليفة، وبعض الناس فسروا أنه وكالة، قال لك نوع من الوكالة، نوع من التفويض. الله قال روحوا هنا، أنا وكلتكم، فوضتكم، وعشان يوكلنا وفوضنا لابد أن يطلق ماذا؟ أيدينا، يعني لابد أن يعطينا قدرا معقولا من الحرية، وقد فعل. وقلت بهذا القدر المعقول من الحرية أمكن لبعضنا أن يصبح من كبار الأولياء والمتعبدين، وأمكن لبعضنا أن يجز رؤوس ماذا؟ الأنبياء والمرسلين. الأنبياء ذبحت، صحيح؟ أنبياء الله ذبحوا وقطعت رؤوسهم. كيف؟ قال لك كيف سمح الله بهذا؟ وبيسألوا قال كيف يسمح الله بأن يقتل الأطفال في فلسطين وسوريا والعراق وكذا؟ هو سمح بأن تقتل الأنبياء. تعرف لماذا؟ سمح بالشيء الذي أنت فرحت به ورفعته عنوانا أنني كائن مختار، أنا حر، أنا لدي الحرية. وفعلا واقعك يقول إن هي لديك الحرية، بدليل أنك تجدف أحيانا على الله وتكفر به، ثم يتركك في قيد الحياة. صح؟ تأكل تشرب تنام، قال لك ما في، لن أؤاخذك، لست كملوك الأرض. ملوك الأرض يديرون ملكهم وممالكهم على أنه لا حرية لمن يجدف على الملك، لا حرية لمن يحرض، لا حرية لمن يغمز. الله يقول لك لا، أنا رب غني، لا أحد يعجزني، الزمان طوعي، المكان قبضتي، في حساب آخر، في فصل آخر للرواية. وأنا اخترت أن أخلقكم وأبلوكم أيكم أحسن عملا، وهذا الابتلاء لا معنى له إلا بأن يجعلنا ماذا؟ أحرارا مختارين. وقد جعلنا ثمن هذه الحرية، على فكرة ثمن هذه الحرية كل ما ترونه في هذه الدنيا من إبداعات، من اختراعات، من علوم، من أفكار، من فلسفات، من جمال، وثمنه أيضا على قدم سواء كل ما رأيتم أو سمعتم به أو قرأتم عنه من مذابح واستعمار وقتل وظلم وعنجهية وعنصرية. أليس كذلك؟ ثمن الحرية، هذا ثمن الحرية. يعني الله حين شاء أن يجعل الإنسان حرا، هل شاء أن يجعله حرا ليفعل به ومن خلاله الخير أم الخير والشر معا؟ لا، الخير والشر معا، الله يعلم هذا. والدين نعرف أنه أنهى هذه المعرفة منذ البداية قبل أن يصوغ آدم أصلا للملائكة. إيش قالهم؟ أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. عارفينه حيكون جزء من نشاطه وشغله الإفساد وسفك الدماء. قال لهم إني أعلم ما لا تعلمون، قضية أكبر من هيك لسه. واضح؟ إذن يا إخواني لابد من العزل. المسؤول عنه الله، وإيش المسؤول عنه الإنسان، البشر.